شاء الله راح ينزل برمضان. يعني اني ضيفة، فمتوجهة رايحة اجهز نفسي، بعدين اروح للتصوير. طبعا الحمد لله على سلامة كل الناس اللي بالاخص مناطق كردستان، اربيل، دهوك، سليمانية، اللي كان الزلزال يمهم كلش قوي. يعني الله سترهم، يعني البارحة دا يقولون قوة الزلزال 7.9 ضرب تركيا، سوريا، لبنان. الحمد لله على سلامة كل الناس. يعني بس هذا الزلزال كان من أقوى الزلازل اللي مرت، فالحمد لله على سلامة كل.